خلاص تاخذ رايي، خلينا من المشاكل. اعطيله 50 مليون تاعو يرجع لك خوه، هكذاك الدراهم تاعي باش نلموه. العكشه عالم الجريمة انت ما تفهملوش، اليوم ديمونداو 50 غدوه 100 غدوه يصدمونا الحومه يو. العكشه سكتنا يرحم والديك، اسمع شو الحل الله. la solution باين يا عمي برنو، صدموا الحومه بونار récupérer خويا وهذه هي. يا كاين قانون بيننا وبينهم، هما ما يروحوا عندنا وحنا ما نروحوا عندهم. طفلي خويا عمي برنو كاش ما بقى قانون، كاش نهار دنيت الحرمة ديالو حرق ال code يو. خلاص انا باش نفكرك بركة، شفت انا اللي خطفت له خالي وعمه 3 شهور، 3 شهور انت مخبيهم في الغابة. العكشه معليش نسقسيك بينا. تفضل. تراك معانا ولا معاهم يو؟ راني معاك، راني معاه، راني معاكم. قول له برنا. مالا خلاص ما تدخلش روحك، كاش نهار دنيت له الحرمة انا سيبو مالا هذاك passé كنا صغار. ايا خلاص روحوا خلونا نخمو يو. يلا نيره شغل لو كان صدموا لهم الحومه شغل عيانا شوية بزاف. لا لا يلا هو معاه الفراطس، وفراطس déjà هو ما عرش، ويزيد بونار يجيب ولاد عمته ولاد خالته حلوين الرهج هذوك شو غاشي راهم في نادر يكسرونا بالضرب. يلا. وهادي تهيبني انايا، كاين حاجة لازم ما نخمم لهاش لابسي. راهو الحومه اللاتشا وحومه الدبابز والقزادر وجوز على حومه الليف، وقول لهم الله يناديكم عندنا غزوة وقفوا معنا les hommes، غدوه تلقانو معاكم في الصف الاول. لازم تزاعم اسمح لي هذو يجوز زعما الله. مهبول انت يا هذو قاع درت فيهم الخير، même لو كان ما يجيوش نصدم وحدي البطحه بصدري يو. passé passé وحنا ذهب ماشي cassé. واش هشام ما خصك والو؟ لا راني هاي البونار صحيت. راني نشوف فيك حاكم تليفون، ياك ماكش تبعت في les messages. اه يا اخي قلنا بلا توسويس. منيتك باك ماما انا حبيت نقعد شوية مع روحي، على بالك كرهت من الدار، راني طلعت بوبجي وني نلعب فيه. اخي بوبجي تعرفوا؟ ماريو. ماريو هيداك هو. تعرفوا؟ ايوا ماريو. شوف هشام انا ما عنديش معك مشكل وما عنديش مشكل مع العائلة تاعك، à part اللاز، اللاز كتر خطره حرق لي DFM boîte auto طوبرو، وخطره سرق لي خالي وعمي وداهم الغابة شهر ما بانوش، وقت مع بالتيندا كتر على ما وصاوه. دوك انا قلت لك بونا احكي لي حياتك منيتك، واش دخلني في المشاكل والخلوطه تاعك هديه كارديهم من روحك. بصح يعني عباك من جهة الله غالب راني فاهمك، لا راني فاهمك. المهم خوك يعطيني 50 مليون نرجعك للدار هشام، وانا لا بالهم جماعتي، انا انسان شبعان درت له هكاك باش يتربى برك. لا ما سمعت شحال؟ 50 مليون. لا قليله. قليله دوكا لاز يمد 50 مليون لهاد زوج فرار كاع هادوما منيتك. راك تشوف كيف عاملين، راك تشوف ما شابين ما يعرفوا يهضروا ما يلبسوا مليح ما يدخلوا في القلب تاع حتى واحد. هذاك شوف كيف يضلوا يتقاتلوا ما بيناتهم، راك قدم على l'homme primitif هاد العباد هادوما. شكون؟ بيتيف ما تعرفهاش. هيا اسكت بيتيف هيا. كلشي ماهوش عليك ماهوش عليك، حنا ندخلوا في القلب. اسكت انت خليني نلعب. اسمح لي هشام معليش نقاطعك شوية، الكلبة هذه تخلع. شكون هذه؟ منيتك شو كفاية تتعذب حبابة، نحينا انت وش راك دايرة لهنا على رقبتها، كرهت منه شو رجلو بكا شو خايف وخايف شو رجلو كيطراش باينة تعضك باينة. بازو في عقلك، هذه كلبه هذه كاش نهار صيدت النفار، كاش نهار ربحت على سراق، المصروف تاعها اكثر منها. راك غلط بونار راك غلط، هذه جاية سكوتي، هذه تميز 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 وما تعطاكي. Les pitbulls كاع دايرين هكا. اسمح لي هذه وشنو؟ بيتبول. ايه بيتبول مخلطه مع كاش حاجة. هذيك كاش حاجة مخلطه مع كاش حاجة، وهاد زوج حاجات هادوما داروا كلب ما عنده حتى راسه. هشام المهم بلا ما نوصيك على بيتيف وصاحبه. ودي ما تخافش خلي لي التليفون بك وكونك هاني. بيتيف وصاحبه هاي عيني بالكو. لي من هنا لي من هنا. كيف المهم اتهلا بيتيف. هذيك الساعة كي يتحرك نطرطقو. شو تقلق؟ كيف تقلقت؟ حبة حظ. شو ناضت كاع شو؟ لا يتعس فيه. هيا. يتعس فيه شو؟ ولا يا زليخة تلت خواتم زوج ملايين ولا راني سرقتهم. ما لحقوكش. ايه بعتنا لك في الانترنت. ايه بعتتهم لك بنتي. حبيبه. راكي هنا حبيبه، فاش بعتيهم لها؟ في الميسنجر. ايه بعتتهم لك في السنجر. ايه شوفيهم بعدك نتفاهموا. يي ولادك خطفوه وانت لا تبيعي وتشري في الخواتم. واش حبيتيني ندير لهم؟ راهم كبار يعرفوا صلاحهم، درك يدبر راسو مع خوه. انا كبرتهم وقريتهم ودرك يعوموا بحرهم. لا لا مانيش معاك، راهي مع بنتي. شوفي زليخة، عندي واحد السلسلة عزيزه عليا بالبزاف، هذا وين نحيتها من رقبتي، شوفيها نبعثهولك في التصاور، هي من بعد كنتفاهموا. هيا صحة، بقاي على خير. اما هادي واحد المسماره نحلف ما نزيدش نتعامل معاها ونعاود نولي. سلفي لي قلبك ندور به 5 دقايق برك وردهولك. شوفي درقي وجهك عليا، ادخلي الكوزينة روحي كملي شغلك. استني استني شكون؟ ايه هادي فروجه تخلص مليح. الو فروجه، لحقوك الخواتم 2 ملايين، علاني سرقتهم. ايوا هكذاك panique، هكذاك طلع مليح، طلع طلع ما تخافش، هكذاك هكذا تسمى باش تخدم ال triceps وال triceps. زيد قرموده زيد، هكذاك زيد، زير مليح les abdominaux زير. ايوا صح بويكا، زيد زيد، بالك راك ميت، يضرب ديرك كايف، روح. اي صح كمل. وشنو هذاك شكاش هذا؟ اسمع، حنا نضاربوا حنا ولا نديروا مسفوك؟ هذا وشنو هذا؟ الله يبارك، جاب لي موس تاع بطاطا، حنا صادمين البطحه باش نحروا خويا، تدي لي موس تاع بطاطا والكسك. هاي هاك، هاي روح، هاي روح يا واسمك، شد. واش عندك دبوزه؟ شو الله، جبت لك واحد التربولات ما ندناو لهم ما يدناو لنا، من البعيد يطيحوا كي الذبان. الله يبارك، حنا راح نصيدوا الدبان مالا. وهذا وشنو اللي عندك تايا؟ هذا تسمى شتي نقضيو عليهم، بعتهم يدوروا. بعتهم يدوروا، الله يبارك. اديها وروح الدور. هيا هيا روح، يا تبدلوا العتاد يا يبدا العذاب هكذا. هيا واصلوا التدريبات. هاي زيد حبيبي، شوفي هذاك الصباط شحال شباب يجيك اختي مع التريكو تاع القلابس راكي لابساتو. ربيعة هاد الصباط لو كان يشوفو منور يخبطهولي على راسي. معليش ما تشريش ليك، شيل هذيك العروسة مسكينه jamais فرحتيها بحاجة اختي ذهبية. والله ما تلبسوا هذيك المصفاره، جيبوا بنات الناس وتمرمدوهم. يا يما العسيسه وراس يما، غير كي شفت هاد الجبة قلت هذه تاع اختي ذهبية، شحال شابه جيك تهبل. هذه جبه هذه ماني الله يرحمها وتشوفها ما تلبسها. اختي ذهبية قولي مانيش حابة نشري وخلاص. لا لا ربيعة والله ما فهمتيني، راني حابة هذوك les robes تاع مزكرشين هكذايا نشوفهم في التلفزيون افلام تركيه كي نشوفهم نهبل. هبلتيني اختي ذهبية، وليت لك الصباط طالو قلت لي ضربني به منور الراس، ودوكا تحوسي الجباب مزرقشين تاع الصغارات، هذوك ماشي تاع انتاجاتك، هذوك الجباب تاع الصغارات. ربيعة واش راك تشوفي فيا؟ مازالني على ديداني، راك تشوفي فيا عجوزه؟ لا لا على حسب الشابون راني نشوف فيك ساسه اختي ذهبية. ربيعة روحي نهضر معاك، روحي. راني نخدم. روحي يو. نروحو للحيط parce que ظهري وطايب. واش راكي دير انا ربيعة؟ واش راني ندير؟ naviguer شوية سلعه راني نسترزق. تسترزقي، سلعه مسروقه تقولي نسترزق، يا اخي شحال ما خطره قلت لك ما تزيديش تبيعي في الحومه، وهذا واش الشرط ديالنا كي تزوجنا. يا لا تزوجنا، قول حق بيت ربي صح تزوجنا، قال لك تزوجنا تزوجنا وما على باليش تزوجنا. اسمع اسمع، انت كلاتي بالحروب والقيرات، روح دير الحروب والقيرات، ونهار اللي تعول تتزوج تعرف دار الهيشه وين جاية. ربيع. ايا ربيعة ما كملناش الهضرة، روحي نهضروا، روحي يا ربيعة، يا روحي يو. شوفي تزيدي خطوة ما تحبسيش تخلصيها غالية. قلت خطيني. اللاص يا اللاص، واش لعبتي؟ واش درنا؟ Sérum et compresse s'il vous plaît. صح اسمح لي، الله صح ما يسواش. راني معاك. ها صح صح، الله ما يسواش، هذه كاع على بالنا بها والحومه تعرفها، بصح بوناثيك ما حقوش. صح قول لي شكون بدا الاول؟ خاص. اسمع اسمع، انا ما يهمنيش شكون اللي بدا الاول، لاز ولا بونار. شوفي هذه بعد الحكاية هذه انا وياك ما ندخلوش فيها. واه راك غلط، بونار ما يديرش هكا من راسو، وليد خالتي ونعرفوه. قولي لي هكذا سما داك النيف كي جا وليد خالتك. Sparadrap s'il vous plaît. وكي ما يدينيش النيف على بونار، وقيلا يديني النيف انا على سي لاز. مالا لاز عنده الحق وجدان، كيما يخطف له تخول صغير ويقعد يتفرج فيه. دبر راسك، تقعدش à chaque fois تجبد لي الحكاية تاعهم، فهمتني؟ ايا دير حال روحك يا خويا تربح. اوه سير قالوا لك الهضرة هذه، سير كنت عندهم parce que نعرفك مطروش لعبتي. صار عليك اللاز. عباك قالوا لك télécharger الرجله خاش راحت لك هكذا، وقال لكم ما نوقفوش معاك خاش ما درتهاش كاع الشابة معانا. هكذا قولي لي واش وقفت معاهم انايا، قولي لي واش خدمت معاهم les hommes وصدمت بصدري وكاع داروا علينا يو. صا معليش، قال لك ال passé passé والعباد classés. لا لا، الحق حق، هما ما نكروش واش هني ما نساوش surtout حومه الليف، ونزيد لك. خلاص العبسي خلاص فهمنا، تبقى تعاود. قيرة عندها من وقت جدي مازال يحكوا عليها. صا نقول لك حاجة مزيان مانيش تاكل عليهم وداير حسابي. الحمد لله، يتسمى نعطوا لهم 50 مليون ونجيبوا خوك. شكون اللي مد 50 مليون؟ لازم مد 50 مليون، هبلت همي برنو. نسيت بلي عندي 17 jugement ال meilleur على مستوى الولاية. اللاز هذه على بالنا وشني عباك هما هم فيا ماذا زوج حومات يتحموا فينا، عباك في يديروا لنا. خلاص بديتو ترقيق، شو باش نتفاهموا. اللي راهو خايف دوك يهضر. علاوة هاك علاوة عشرنا وحدة مليحة 10. لاص والله ما حق عليك، راني زعفان عليك لاص، ولا غير راني زعفان عليك باش ولا عيب ولا غير عيب يا لاص. لاص محتاج وانا هنا، ها طيح بيكم ما تعيطليش يا لاص ولا غير عيب عليك. خوك هشام انا قال اخويا واش بخصوص دراهم 50 مليون يرحم بابك c'est quoi واش ال 50 مليون، ها ولا غير ما كذبش عليك، ها قاسني دخلاني هذه الله لا قاسني بزاف. غيطار انت صح صامت ولا تلعبها صامت؟ روح روح شد في الدنيا كي يخلصوا العباد تبقى غير انت عندك 50 مليون حق ربي ما نديها. روح هاك شوف هنا راك vrai majeur ماشي vacciné. روح روح غادي ما نعطيهمش 50 مليون، غادي ندفروها معاهم دبزه حنايا. تولى دبزه ما فيهاش 50 مليون، خلاص مال الدبزه راني معاكم. مالو القهوة تاعك يقعد هنا حق ربي غير نحرقها. هيا روح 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 ما كاش مشكل عمي علاوه خالصين l'équipe قوي راهم خالصين. هاي الله يعاونك عمي علاوه. صامت على بالك صامت الطفل هذايا. اوه روح جيو الهضرة تلفها لي. لعبسي وين كنا؟ وين كنا في عمي علاوه كي قال القطار اخرج روح من تراك تشرب الراج ولا واش راك تبلع؟ واش كنا نقولوا قبل ما يجي الصامت هذا؟ ايه قبل قول لي قبل لاز قال لي هو قال هذيك والله ما على بالي تاع على بالي. لا تخافوا علاه تخافوا علاه، قال لك مصباح باللي غادي نفروها دبزه في البطحه ما فهمتش. لاز في خاطري نجي معكم بصح انت على بالك انا عندي الكلاسان و la tension تاعي تطلع وتهبط شوية، façon واحد المهم يبرقي في صحته برك على بالك. سما راك مريض عمي برنو. ايه تجي ولا ما تجيش؟ لا نجي كيف تسمني انا الاول في الصف الاول كيف هذه هضره؟ صح هذه هي. عبسي روح لبونا روح لفراطس وقول لهم غدوه الملقى في البطحه 3 هكذا، وقول لهشام قول له في ودنو قول له خوك اللاز قال لك ما تخافش، قول له هو يفهم الكود. لاز اطلقني سخونة شوف راهي تزلط. يا روح قبل ما تبرد. صح. هاكا العبسي ها ما لقى لك 3 تاع العشية في البطحه، زوج حومات contre حومه وحده ويزيد يرجل. يا اخي البونار على بالك المرسول ما يحول ما يزول ما مهم غدوه جيب هشام حب يشوفه. هذا ما كان ما يكون غير خاطر سي اللاز. هشام راك مليح ما خصك والو. ما خصنا بك الجد تاع بالك راني حاسو شغل مالح شوية. شفت كيفاه مالح، سبحان الله الطبيب قال لي كل مالح. ماش حبيت يخصو العبسي يضرب في الدجاج محمر انا وما صحليش بصح الطفل هذا يرحي سقام لي 1,200,000 في نهار، كان عرفت لو كان راني خطفت برنو ولا خطفتك انت. ياه ما قلتلكش بونار يا اخي راني للخطيف ديني في راسك هذه دنيا. يا احنا les hommes. هشام كاش ما خصك؟ والله الحمد لله. الحمد لله. واش كي تاكل الدجاج خلي لي العظم. على بالي باينة للكلبه. انا تخلي الكلبة انا ناكل العظم، الكلبة تاكل الخبز. وين تاكل الخبز الكلبة؟ وين تاكل الخبز؟ إيه؟ ما تاكلش الخبز. ناكل بعيني انايا. كل ما سكات العبسي هذاك هو خلاص la visite وغلقنا ال rideau، هاي اطلق الريح لرجليك. ايه حتى انا قلت هكاك. المهم الدجاج قال لك خوك اللاز، ايه حي هشام قال لك خوك اللاز راهو هنا. قول له انا تاني هنا والحمد لله راني مليح. ها قال عبسي غدوه تجي البطحه. باينة بونار. كيفاش؟ ايه حقا بونار غدوه سخانه ولا برودة؟ والله ما على بالي، انت على بالك. يا مالا غير غدوه. السلام عليكم. اسمح لي بونار، اسمح لي الله يعيشك، انت زعيم. عشاك. الله يعزك. بيبي ماشي نقول لك بيبي صح. Imaginez هذوك ناين تحبهم تموت عليهم. Imaginez نحلوا لهم السجن. ويخرجوا ويجي واحد يديهم. نقص نقص. imaginez برك، تعرف قاعد t'imaginer. ها هو موسكا حلو راه جي يعرف imaginer. شوف موسكا، imaginer معايا زعما bébé، ماشي نقولك bébé صح، bébé يجي اللي يسرق القنين يرفدو يديه. لا، حتى يسرق ويجي عندي انا نعطيه له بيدي، يا حي يا حي. يا هذا خوك يكرهك في الدم. على بالي. الريقلو ها كي يقول لك كبيرهم هو هبيلهم، خاوتك قرعه في imagination ما يعرفوش. انت t'imaginer معايا، شوف روح معايا عندك خوك الصغير، ماشي هذو الزوج خينا منهم، خوك الصغير ويخرج من l'école ويجي اللي يسرق القنين ويسرق bébé، ماشي نقول لك bébé صح، يديه ويهرب. لابس sac à dos، داير نواظر وشعرهم crêpé. والله غير المهم هكاك نقصت عليا طريق شويه. انت راك مع السراق ولا راك مع خو اللي مكريبي شعرو داير نواظر ولا في sac à dos؟ انا الحكاية راني شايفها، قولي انت مع من راك؟ اه فهمتك فهمتك، انك حديني في هاد الزنايق. معليش معليش، يسمى ما تعرفوش t'imaginer وما تعرفوش ديروا لنا كاش حشيه وناكلوها، هذوك قناين ماشي الماكله. ها. ماهيش ماشي نقول لك bébé. اه. اي صح. من الاخر بطحه واعرة وما يسلك منها غير طويل العمر. واليوم تاريخ راح يشهد بلي العلام تاع الحومه ديالنا راح يطلع في السماء ويرجع عالمي. يا ولاد فاميليا راه خاطينا البلا، صح اللي دنا لينا النار تكويه. كاين هنا مشاغر فيكم جدد jamais حضروا الغزوة في البطحه، وانا نقول لهم ما تخافوش، وانا هذا البلاصة نقول لهم الله زاروا معاكم او في كتفكم. وشو نعطيكم نصيحة برك، عدوك jamais تحطوه في دارك. في البطحه لازم نكونوا يد وحده. علاه؟ علاه؟ parce que يد وحده ما تسفقش. اليوم هشام يبات هنا، وين يبات؟ وين؟ passez passez وعلى ذهب ماشي cassé. رانا كبرنا هنا، راه طول حبيبنا يا بونار. ولا حبيبنا كاش نهار جا في الوقت، كاش نهار كانت عنده كلمة. انا لواتني سخانه، الا ما تجيش غير خلينا نروحوا، عندي القناين لازم نوكلهم. طب هضر معاه هضر معاه هضر معاه، سكت علينا يا عم باباك، يا قلت لك وكلهم صباح. وعلاش هذا يهضروا مع الناس؟ دوك حنا جينا على جال قناين جينا نبطحوا، بهدلتونا قدام اللي يسوى واللي ما يسواش. هذا والله غير الشاهي نلعب. وهذا تحريق هذا. على جال بص نكبروا هنايا. قول لي بونار ماشي سخانه شوية. اش رجلك تشلي الفيستا، انا بديت نتوسوس لك، رجلي روحك. يا بونار لا تبان لي استقامتنا غالية بزاف، الطفل والكلبه استقامتنا غالية، تاخذ رايي طلقوا الكلبة خير. طلقوك انت. ايوا دوك بونار يشقى محومته البطعه باش واحد يشلو على الفيستا، الاخر يحكي له على الكلبة، هيا عطوها بغاله كاع كيما راكم. هيا رادار رادار شوف فينا، قول لك شنو راهو يبان لك، بدات القرة ولا مازال؟ لا لا مازالوا. وهشام ماهوش يبان لك؟ لا لا ماهوش يبان لي. رادار رادار يا رادار، الله زولاد حومه بانوا ولا مازال؟ لا لا ماهوش يبانوا. انا قلت لكم هذا سوغوراشي ما تكلوش عليه، نعرفوا يا يما نعرفوا، جاب لي ربي ماهوش دايرها في عينو شوف فيها ودايرها في ودنو. خالتي قرميه ما تقلقيش، دوك الله يفريها. وش بيك؟ والله غير يفريها. ارجع ارجع ارجع، الله زول الجماعة راهم جايين البطحه. بونار ولحق السيد. اسمعوا الوشوش هذا يحبس دوك. هاو بدا السيري. يا هشام وين راك يا هشام؟ وين راك؟ خطفتوني خويا يا اللاز اللاز ماشي كاع وقتها. تحمسنا بزيادة صاحبي واقع. اودي هذه ماهيش qualité لازم عندهم، هيا نروحوا هيا. خلوني نحي يدك، خطف لي خويا وتجيب لي ال complot. يا هشام وراك مخبي يا بونار، درت هالدعيه انا على بالك. لاز بركة ما تخبط، بركة ما دير في السمير، خوك ما بيه والو. ما نمنكش، لازم نشوف، لازم نشوفه قدام. وين خبيت لي خويا؟ يا هشام وين راك؟ كوشيو جيب له خوه. وبالعقل لا بالك تمسو لك ما يصرالو يا بونا. يا ربي يا اوه هشام خويا يو هنا، جيبوا لي هنا. راني جيتك انت ودوكا واش تحق؟ خوك العزيز توحشك وحب يشوفك. العبسي شو تشوي لهذاك صح خويا، parce que على بالك هذاك يقدر يبدلو normal. لا في ال d'origine هو هشام. هشام صار يا ربي داوني، صارحني هشام واش داروا لك؟ اهضر لي ما تخافش. راني normal، راك تشوفني كش ما وخصني. خلاص راك شفت خوك ما خصو والو، نروح معاك بعيد تقدر تديه للدار، وحتى ال 50 مليون هذوك سماح نعرفك جيعان، بصح بيني وبينك اليوم البطحه تهضر. عباك تهضر بزاف، دوكا فهمني، نروح معاهم نقعد هنا نعاود ندخل داخل DFM، فاهم روحك. حتى انت تسرط بزاف، سقمت لي غالي، راح عند خوك راح. يا هشام هشام شوف يا concentré، راك اهضر لي واش صار، قولي باش عذبك، باش عذبك هذاك بالنار ولا بالسلك ولا حطك فوق الشجرة، اهضر يو. واش من تعذيب بابك ما دار لي والو، دوكا خليني نروح بابك. هشام اروح تشوف، روح للدار خليني فريم العرايه هادو ونتلها بهم. روح هيا روح هيا. اسمع وقول لي عجوز وليدك les hommes هكذا. ان شاء الله. يا بونار درت هالدعيان على بالك، جور حرقت الكود، وحنا اللي يحرق الكود نحرقوه، ال passé passé وبونار في البطحه هادي passé. لاز انت ماشي غير حرقت الكود، ولا نفكرك في بكري. ما زاك تهضر على بكري، خلاص هذيك بكري، هذيك كنا صغار وكنا طايشين. لاز على تكبر فيها هشام ومليح، خلينا نروحوا. مهبول انت يا الله، 17 جوجمه ال meilleur على مستوى الولاية روندي. علامة زعما ما يسواهاش على المستوى الوطني ولا غير يسواها. انا اكدوا لي غير على الوفاة تاعو هذا ماك. يا خلاص خلو جدي نخطط على بالي واش راني ندير. اودي هذا وقت التخطيط لاز. بونار ما راناش مان ولا كيفاه؟ خلينا نصدموا فروع معاهم ونولوا الحومه. ما تقلقش رجلو، نحن كي يحكم الفار ما ياكلوش direct، يتضربوا يصرعوا ومن بعد يسرطوا. شوف كيفاش هم خايفين، شوف كيفاش هم يتعذبوا. خلاص اليوم ما قبلك عينك ونجيب فيك وانت تبكي وتعلل وانا ما نرحمكش، ونزيد نجيبك في النار وانت يا تبكي وانا ما نرحمكش. واش نروح فيك دوس دروات وانت تبكي وتعيط وانا ما نرحمكش. نعيتك نعيتك يا ناس نعيتك. وشيو دي عليا bracelet تاع الكرتون هذا خبيه. لاز شفت ال échantillon هذا والو، مازال خير قدام. جماعة كي نهبط اليد هادي نعبكم لا رحمة لا شفقة. كيلا كيلا كيلا. يا الله بونا طلع يدو وما ما يعيطوش، معناتها راهم رايحين يرحيونا. يطلع رجلو ولا يدو، اليوم ما تفراش في البطحة، حنا الكود ديالنا باين تاع الحومة، passé passé وذهب ماشي cassé، passé passé ذهب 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 ماشي cassé. خلاص خلاص كملت السكتش تاعك. جماعة وجدوا رواحتكم.